نظم أصول علم الدعوة لناظمها محمد ابن عبد الله الحصم. الحمد لله عظيم الشان ذي الطول والإنعام والإحسان، هدى جميع خلقه للحق بخاتم الرسل وخير الخلق، محمد خير الأنام الداعي على بصيرة مع الأتباع، صلى عليه ربنا وسلم ومن أجابه ومات مسلما. وبعد، هذا النظم في الأصول في الاقتداء بدعوة الرسول، فأسأل الله لي الإعانة في نظمي المراد والإبانة. سميته أصول علم الدعوة لكي يكون للدعاة أسوة، دعوتنا إرشاد كل الخلق إلى رضا الله ودين الحق، فيدخل التبشير والإنذار والأمر بالمعروف والإنكار، وكل ما قرب من حق حصل أو دفع باطل ففيها قد دخل. ودعوة الإسلام ربانية موصولة بخالق البرية، لم تنقطع لموت داع أبدا حتى ولو كان النبي أحمد. عصمتها بالمصدر الرباني قرآننا مع سنة العدنان، وهي كذاك رحمة للعالمين ووصف ربنا لختم المرسلين، للعالمين كافة قد أرسله ودين غير دينه قد أبطله. إسلامنا قد جاء بالدين الوسط، أحكامه بريئة من الشطط، سماحة عدالة تيسير وحكمة بالغة تنير في كل وقت وكذا مكان، صالحة للحكم بالإحسان. قد جاء في الكتاب أن الأحسن قول الذي يدعو إليه محسنا، وفيهم قد قصر الفلاح وفضلهم بهذه قد لاح. وفي حديث سيد الأنام خير لنا من أحمر الأنعام، أن يسلم المرء وكنت الهادية كذاك من كان لخير داعية. وحكمها الفرض على الكفاية ويندب التبليغ لو بآية. أماننا في دعوة متينة كحال قوم ركبوا سفينة، فكان بعض منهم في الأسفل يريد بغيا منه خرق المحمل، فإن تركناه جميعا يخرق مكانه فكلنا سيغرق، وإن منعناه معا جميعا ننجو وينجو خارق تبيعا. غايتها إصلاح دنيانا بما قد شرع الله لنا وأحكما، كذلك النجاة يوم الدين من العذاب المؤلم المهين. دعوتنا ثلاثة الأقسام بحسب مدعو من الآنام، إن كان للحق مريدا يؤثر يدعى بحكمة كذاك يؤمر، أو كان في الغفلة والإعراض يدعى بحسن الوعظ لا امتعاض، أو كان في الشقاق والعناد يدعى بسيف الحق والجلاد. وكل ما لمطلب يوصل من دعوة الإسلام أو يسهل، وحكمه في شرعنا الإباحة، فهذه الوسائل المباحة، وحكمها يكون حكم الغاية حكما سديدا ظاهر الهداية. أما الوسائل المحرمات فلم تغير حكمها الغايات، فلا تبيح الغاية الوسيلة، وهكذا تبطل كل حيلة. دعاتنا صفاتهم كثيرة، أولها العلم على بصيرة، ويعتني بالذكر والتعبد حتى يكون أسوة للمقتدي، ففي قلوب الناس لن يؤثر حتى يكون عاملا مبادرا، وبعد ذلك يعمل بإخلاص، كذلك الصدق مع التواصي بالحق والصبر، وهذا قد ذكر في سورة العصر كذاك واعتبر. لو كنت
كنت فظا وغليظ قلبي لانفض عنك الناس كل دربي. كذلك الحرص مع الإشفاق ورحمة الناس مع الإرفاق. وصف الدعاة دائما لا يسألون أجرا على الدعوة بل لا يأملون إلا من الله العظيم أجرهم ومهتدون سرهم وجهرهم. تواضع كذاك نفع الناس سلامة الصدر من الأدناس. والحلم والأنات حسن الأسوة لأنهم للعالمين قدوة. وحسن مظهر بلا إسراف كذا بذاذة بلا إسفاف. وحسن إعداد لما يقول ومنطق تسمو به العقول. ثم توكل كذا الدعاء فربنا الهادي لمن يشاء. دعوتنا لله ليست لأحد ليست لحزب أو لشخص أو بلد. دعوتنا لله ليست لأحد ليست لحزب أو لشخص أو بلد. وأول الأصول قد تأصل في الدعوة التوحيد دوما أولا. فذاك أصل الدين وهو الأول أعمالنا من دونه لا تقبل. وبعده الأهم فالمهم حتى بكل الدين قد يلم. كواجب الوقت مقدم على ما كان في وجوبه مؤجلا. ويبدأ الداعي بالأقربين أمر الإله واضحا مبينا. الأصل في دعوتنا الإظهار والجهر لا الخفاء والإسرار. إلا إذا كان هناك من ضرر يحصل للداعي وكل من جهر. ما أمر الله جميع المرسلين إلا البلاغ الواضح الحق المبين. وهكذا من الدعاة يطلب لا يكره الناس إذا لم يرغبوا. إن حصل البلاغ بالقول الجميل قد أحسنوا وما عليهم من سبيل. أما القلوب بيد الرحمن سبحانه الهادي إلى الإيمان. وكل ذي قدر فيعطى قدره كذا يراعي علمه وصبره. تنازل الدعاة قطعا يمنع عن دينهم من أجل ناس تتبع. بل واجب عليهم التمسك وكل أهواء الورى فليتركوا. لو ضل كل الناس ما علينا ولن يضرون إذا اهتدينا. وينبغي للداعي أن يراعي فالناس بين جاهل وواعي. فيترك الحديث فيما أنكروا ولا يحدثهم سوى ما عقلوا. والوعظ من آدابه التخول بالوعظ فالإكثار فيه الملل. والجمع بين الوعظ والتعليم ليحصل العلم مع التعظيم. والآمر الناهي فليس يشترط ألا يرى التقصير منه والغلط. يخوف الناس بلا تقنيط كذا يرجيهم بلا تفريط. يدرج الناس بفعل الأمر كذاك تدريج بترك نكر. وذاك في التطبيق لا التشريع فالشرع ثابت لدى الجميع. لا بد للمنكر حين ينكر يثبت حقا أن هذا منكر. إنكار منكر بحسب المصلحة فهي التي دوما له مرجحة. لو كان ما ينتج عنه أعظم شرا يكون باطلا محرما. كل اختلاف وقع اجتهادا فلا نكير فيه أو عنادا. بالسر فانصح من أصاب منكرا سرا وإن يجهر به فأظهرا. إن لم يكن مصلحة بذكره ما بال أقوام تفي بنكره. لا ينكر المنكر إلا إن ظهر لا يشرع الجس على من استتر. مراتب الإنكار في الإيمان باليد فاللسان فالجنان. ومدرك التغيير بالقول الحسن والرفق أولى من يديه فاعلما. يبقى البراء ثابتا في الدين من كافر دعوته باللين. ومسلم مبتدع أو عاصي نبر من
الأعمال لا الأشخاص. وفي النقاش احرص على أن تظفر بالحق ممن قاله إن أظهر. والعدل والإنصاف في الخلاف من حلة الأشراف والأسلاف. وأحسن الظنون في من خالفك لا تبتغي الفجور في من خاصمك. مخالفا دع قلبه ونيته ولا تنقب كاشفا عقيدته. واحمل كلامه بخير محمل ولا تقوله بما لم يقل. لا تزدر الخصم بفضل العلم واستوعب الناس بفضل الحلم. والهجر في الدين فليس يمنع إن كان من أفعاله سيردع. والصدق في اللجوء للمعين مآله التوفيق في الدارين. إلى هنا أكون قد جمعت من الأصول ما به أيقنت أن الكمال للإله واحدا والنصر للإسلام نصرا خالدا. وإنما الشأن وما يعنينا نبقى لدين الحق ناصرين وأن نكون من دعاة الناصحين ونقتدي بهدي خير المرسلين. صلى عليه ربنا وسلم ومن دعا لدينه وعلما. صلى عليه ربنا وسلم ومن دعا لدينه وعلما.